السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكالعادة ننزل بهيج الوقت النجوم الطائرة لكل شهر. وحلقتنا اليوم أو الفيديو اليوم عن النجوم الطائرة لشهر 11 أو شهر نوفمبر. يبدي الشهر في التقويم الصيني يوم 7 وينتهي يوم 6 من الشهر من شهر 12 يعني من الشهر اللاحق. وأحب أيضا أنه أنطي فد نبذة مختصرة عن معنى النجوم الطائرة للي يحضر الفيديو لأول مرة كمعلومة أساسية حتى يقدر يكمل الفيديو وهو فاهم شنو معنى النجوم الطائرة. معنى النجوم الطائرة هي كلمة فقط، كلمة نجوم تطلق على طاقة العناصر المتحركة والمتبدلة شهريا. العناصر اللي أقصد بها الخشب، التراب، الماء والنار والمعدن. عندي 5 عناصر وعندي 9 نجوم. مثلا 9 نجوم يعني 9 أرقام. رقم 1 يمثل الماء، رقم 2 يمثل التربة، رقم 3 يمثل الخشب، رقم 4 يمثل الخشب، رقم 5 التربة، رقم 6 معدن، 7 معدن، 8 التربة، و9 النار. فهذه الأرقام أو كما تسمى فلاينج ستار أو النجوم الطائرة هي تمثل العناصر، طاقة العناصر، طاقة الأرقام بطاقة العناصر تتبدل شهريا أماكنها وفق الأماكن اللي أقصد بها الاتجاهات 8 زائد المركز، الشمال والجنوب والشرق والغرب، والاتجاهات الفرعية 4. تتبدل، قلنا أنه كل شهر، كل سنة، وكل 20 سنة أو نسميها كل حقبة. مبدئيا الجدول أمامكم. النجوم الحمراء اللي على اليمين تمثل نجمة الشهر، أي نجمة الشهر نوفمبر. النجمة الكبيرة بالوسط تمثل نجمة الحقبة اللي هي الحقبة 8 اللي تنتهي إن شاء الله ب 2024. والنجمة اللي على اليسار هي نجمة السنة. بما أنه انتهى شهر 10 فأكيد راح تتبدل عندي النجوم وفق شهر 11. بالنسبة لمعاني النجوم لهذه الحقبة، عندنا النجمة 2 والنجمة 5 هي نجوم المرض. نجمة 1 المرض والخسارة طبعا. نجمة 1 و9 و8 و6 و4 هذه نجوم الحظ. ونجمة 3 و7 هي نجوم الصراع والسرقة. لكن احنا لما نجي نحلل النجوم الطائرة نحللها وفق تفاعل النجوم ثلاثتهم، مع العلم النجمة الأقرب هي اللي يكون تأثيرها أقوى. أقصد النجمة الأقرب بالزمن، يعني النجمة الأقرب شهريا، نجمة الشهر هي تكون الأقوى تأثيرا. ونبلش بتوزيع النجوم على الأركان وتأثيرها في هذا الشهر. عادة نبدي بالمنتصف. راح تلاحظون انه صح عندنا نجمة الحقبة 8 نجمة جيدة، لكن للأسف الشديد عندي نجمة 2 ونجمة 5 اثنينهم نجوم المرض والخسارة. معناها انه هذا الشهر هو المركز يكون طاقته جدا منخفضة وجدا سلبية. عندي 2 هي تربة عنصرها التربة، و5 عنصرها التربة، فلهذا نحاول نستنزف التربة بوضع المعدن. بالإضافة خلوا مفهوم دائما احفظوا انه اي ركن يكون غير ميمون وسلبي نتجنب بالترميم، نتجنب بالحركة، نتجنب بالرياضة، نتجنب أي حركة عبادة تأمل، ونحاول إنه نبتعد عن هذا الركن. راح تقولوا لي مرات إحنا نكون غرفنا بأركان سلبية، شو نسوي؟ ما نطلع من الغرفة؟ لا، أقول لكم ارجعوا ووزعوا الغرفة وفق هذا الجدول، واختاروا الركن الميمون وخلوا به أكثر وقت تقضون به، مثل نومكم، مثل قراءتكم. اختاروا أفضل ركن في هذه الغرفة وفق توزيع النجوم الطائرة. إذن الركن المركز أو القطاع الوسط يكون سلبي، تجنبوا التواجد به لأنه ركن الخسارة والمرض. ننتقل إلى الشمالي الغربي. طبعا هذا الشهر الركن الشمالي وملحقاته راح يكون تقريبا طاقته سلبية مثل ما تلاحظون. هنا عندنا بالركن الشمالي الغربي النجمة 3 وهي نجمة الصراعات موجودة. صح عندي نجمة 9 هي نجمة
جيدة نجمة الحقبة والنجمة الستة، لكن التأثير الأكبر راح يكون عندي 3 خشب 9 نار 6 معدن. فراح تلاحظون أساسا التشكيلة هي تشكيلة صراعات، المعدن يقطع الخشب والنار تحرق الخشب. فالشيء الجيد عندي نجمتين راح تقضي لي نجمة الحقبة ونجمة النجمة الستة، راح تقضي لي على تأثير النجمة 3. لكن يبقى أنه هذا الركن أحاول أنه يعني أتجنبه بوضع الملح. ليش؟ أي نوع من أنواع الملح الخشن، حتى نحاول نسحب الطاقة السلبية اللي موجودة في الركن. وصلنا للركن الشمالي. طبعا الركن الشمالي أيضا من الأركان السلبية لهذا الشهر لوجود النجمة 7 نجمة الصراعات. صح عندنا نجمة 4 ونجمة 1، هو يعني تعتبر نجمة جيدة، لكن بسبب وجود النجمة 7 فهو ركن السرقة. يعني نحاول نتجنب أي حركة بهذا الركن، ونعالج أيضا هذا الركن طبعا لأنه 7 عندنا معدن وال1 مي وال4 خشب، وأنا ما أريد يعني 7 طبعا 7 كونها معدن، فما أريد الشيء يعني يكثرها يعني أو شيء يضاعفها، فما أقدر أخلي تربة. وبنفس الوقت إنه الشيء الجيد أيضا إنه الواحد ماء راح يستنزف 7 وال4 خشب راح يستنزف الماء. ده تلاحظون هذا الشيء يعني قضية استنزاف، يعني ممكن عندكم يصير استنزاف مالي لأنه خسارة. فحتى أخفف تأثير هذا الركن أخلي الملح الخشن. وخلوا ببالكم لما تخلون ملح يوم يومين وتغيروه، لأنه يسحب الطاقة السلبية، يوصل مرحلة أنه يرجع الطاقة السلبية عليكم إذا بقى بنفس المكان. الركن الشمالي الشرقي عندنا بالنجمة 5 الشهرية، وهي أيضا نجمة المرض، ونجمة 2 أيضا نجمة المرض. راح تلاحظون أنه شوفوا هذا الخط القطري راح تشوفوه كله يتكون من نجمة 8 5 2 اللي هو الجنوب الغربي، 2 8 5 اللي هو المركز، 5 2 8. ده تلاحظون شلون تكرار؟ انتم راح تلاحظون بهاي المجموعة. الحلو بالمجموعة ان الارقام متكررة ب3 مجاميع، يعني عندي هذه مجموعة متكررة بها الارقام، بالاضافة الى مجموعة اخرى اذا تنتبهون الارقام متكررة بنفس الهيئة لكن بتغيير الحقب والسنين. المهم الركن عندي الشمالي الشرقي أيضا هو غير ميمون، وأحاول خاصة الأطفال ما أخليهم يتواجدون بهذا الركن، أو أغير اتجاه نومتهم إذا يعني صار الركن فرض واجب أنه ينامون به، على الأقل أنه أغير الاتجاه أقسم الغرفة وفق النجوم الطائرة وأخذ الركن الأفضل. بالنسبة للجهاز الهضمي انتبهوا له شوية هذا الشهر، فلا تكثرون من المواد اللي تضر الجهاز الهضمي لأنه عرضة للتلف. حتى أتجنب طاقة هذا الركن أخلي معدن من أجل استنزاف التربة اللي موجودة في عنصر 5 في 5 و2. وصلنا للركن الشرقي. عندي النجمة 9، يعتبر هذا الركن إيجابي، حتى وأن تلاحظون النجمة 3 السنوية فهي نقدر لأنه نقول بعيدة سنة فالثقل يكون على 9. وعندي أيضا نجمة 6 اللي هي معدن. هنا شنو أريد لأنه عندي راح يكون كثرة بالنار، لأنه عندي 3 راح تزيد لي الخشب، راح تزيد لي النار، 3 راح تغذي النار. أنا أريد أوازن الموضوع وأريد أستفاد أيضا من النجمة 6 أيضا نجمة إيجابية، وما أريد يصير عندي هواي نار حتى لا تقضي لي عن النجمة 6. فراح أخليه هنا حوض من السمك أو أي نوع من أنواع الماء أو ساق البامبو حتى استفاد من النجمة 6 وما أخلي النار، لأن النار الزادة خلوا بالكم أي عنصر يكون زيادة بيه
فهو أيضا مضر. إحنا هنا نشتغل بالنجوم الطائرة على التوازن. تقدرون تخلون مي أو تقدرون يعني تخلون ساق البامبو حتى أوازن هذا الركن، بس يعتبر هو ركن جيد. خلوا بالكم لأنه 9 هي نجمة الوفرة، نجمة الحظ. يعني إذا عندكم مشروع، إذا عندكم شيء تريدون تطوروا له علاقة بالمادة، تقدرون تشتغلون على هذا الركن. وصلنا للأركان الجنوبية، وتعتبر هذه الأركان من أفضل الأركان لهذا الشهر. اللي واجهت منزله أو بابه في هذه الأركان أقول له مبارك إليك، هذا الشهر راح يكون شهر الرزق، شهر الوفرة بالنسبة إلك. إنه عندي وصلت للجنوبي الشرقي، النجمة الواحد نجمة مي، نجمة الوفرة، وعندنا نجمة 4 أيضا نجمة العلاقات. هنا ممكن إنه أستغل هذا الركن وأفعله أو أنشطه وأصلي به أو أتأمل به، لأنه هو راح يكون ركن جدا رائع للوفرة وللعلاقات، فيعتبر من الأركان الميمونة. تقدرون تستخدمون هذا الركن بمنتهى. طبعا قلنا الجنوب الغربي، وبالإضافة قبل لا أنسى هو ركن جيد للدراسة، الأشخاص الطلاب اللي يبحثون عن ترقية تقدم في العمل، أقول لهم مشاريعكم وشغلكم خليه يترسخ أو يتركز في هذا الركن. وصلنا للركن الجنوبي وأيضا الأركان الرائعة. وجود عندي نجمة 6 ونجمة 6 الشهرية و9 السنوية، حتى وإن كانت موجودة 3 نجمة الخشب، فخلوا ببالكم راح يقطعها المعدن 6 وراح تحرقها نار 9، فهي أساسا ضعيفة، وهي نجمة حقبة فراح تكون ضعيفة. هذا الركن هو ركن الأشخاص المساعدين، فللي يبحث عن أشخاص مساعدين يجلس بهذا الركن ويتأمل بنية تسهيل الأمر، وبنية أنه الله يخلص الله سبحانه وتعالى أنه يظهر الأشخاص المساعدين في حياته. هذا الركن هو ركن الأشخاص المساعدين. للركن الجنوبي الغربي، وأيضا هو قلنا جهة الجنوبيات هي من الأركان الإيجابية جدا والميمونة جدا. عندي 8 وعندي 2، راح تقولوا لي إنه 5 و2 هي نجوم سلبية. أقول لكم صح، بس عندي النجمة هي نجمة الحكمة ونجمة إيجابية جدا، وال8 هي أساسا تربة، وعندي 2 و5 أيضا تربة، فهنا موضوع التربة عندي جدا عالي. بس يبقى الركن هو ركن جيد، يبقى الركن ركن جيد، لأنه 8 هي الرفاهية والثروة. مثل ما قلت لكم واجهة المنزل إذا كانت في هذا المكان راح يكون عندكم وفرة وثروة هذا الشهر، بس حتى نوازن كمية التربة الأوفر في هذا المكان نخلي معدن حتى نستنزف التربة. وصلنا للركن الغربي وأيضا يعتبر ركن جيد، ركن ميمون لوجود النجمة 4. صح راح تقولوا لي النجمة 7 هي نجمة الخسارة، بس خلوا بالكم أنه النجمة الشهرية هي عندي نجمة 4 نجمة الخشب، 7 معدن و1 ماء. شنو راح يصير؟ انه 1 راح يغذي لي الخشب، رغم انه 7 راح تقطع لي الخشب. فاحنا شو نسوي حتى نقوي الخشب اللي عندنا؟ وأساسا المي النجمة 1 مي راح تستنزف لي 7 المعدن، فأخلي ساق البامبو حتى أقوي المي وأقوي الخشب. هنا هذا ركن نقدر نقول ركن المعرفة، ركن الإبداع. بس خلوا فقرة إنه النساء الحوامل يتجنبوا هذا الركن، النساء الحوامل يتجنبوا الجلوس بكثرة في هذا الركن حتى يتم حملهم بسلام. وبهذا نصل إلى نهاية الفيديو ونهاية حركة النجوم الطائرة لشهر نوفمبر. أرجو أن يكون الفيديو واضح ومفيد، وأن تبدأوا بتوزيع العناصر الصحيحة مع بداية اليوم 7 من شهر نوفمبر لتجنب الطاقة السلبية في الأركان السلبية، وتفعيل الطاقة الإيجابية في الأركان الإيجابية. وأتمنى لكم السعادة الدائمة.
دمتم بحب.